لما تشوف وتدرس الناس اللي وصلت، في كلمة واحدة كتير مهمة، الانضباط، discipline. كلياتهم عندهم discipline، عندهم انضباط بشكل غريب. وكتير في منا عايشين ما عندنا انضباط، يومنا عشوائي، حياتنا عشوائية، ما في انضباط، ما في أي ساعة تصحى، أي ساعة تنام، متى تمرينك، كيف أكلك، كيف صلاتك، كيف علاقتك مع أهلك، كيف علاقتك مع ربك، كيف علاقتك في المجتمع. ما في انضباط، في عشوائية، وهاي العشوائية ما بتوصلك أي محل. إذا بدك توصل أي مكان لازم يكون عندك انضباط، لأنه أنت الناس اللي بتوصل ما بتعمل شغلات بتحبها دايما. أنت مش ضروري تحب الإشي لتعمله، هي بتصحى عارفة أنا منضبط، أنا عندي تمرين، حتى لو أنا ملتعن أصلي مش عارف أتحرك أنا هروح التمرين. أنا هذا الأكل يا أخي ما بيعجبني بس أنا حاكله لأنه أكل كويس لإلي. هذا الشخص أنا يا أخي ما بعرف أتعامل معه بس أنا مضطر أتعامل معه عشان أوصل لوين بدي أوصل. اليوم الانضباط هو اللي حيوصلك، مش والله انك بتحب تعمل إشي. اذا بتحب تعمل إشي وبس بدك تعمل الشغلات اللي بتحبها عمرك ما حتوصل، عمرك ما حتوصل، مستحيل. لانه اصلا الناس اللي بتوصل هي الناس اللي بتعمل الشغلات اللي الناس ما بتقدر تعملها.